باوع. اويلي. دقيقة، بسوي لك. ويا ريحة الشحم ريحة مالته. طلعت واحد واحد. الشباب هنا قاعد يجربوا لهم شيش. خبز ونزلها كلها على الخبز. شيل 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 الشيش. ويلي. عاشت سيد بينو. صدق؟ طيب. تعال لو من دينك. وهسه تقريبا ايش كم شيش سوينا؟ ذني بين 12 تقريبا، هذني كلهم طلعنا بحدود 30 شيش. يعني هسه حاليا كل اللي شيشتاني تقريبا نص لنجانه مال لحم. نستمر بالتشيش الكباب، لهذا السبب ابو حسين ساعدنا، سوالنا المعلاق شيشه انا مو داني اكمل الكباب. وهسه اكيد يجي مرحلة الشوي والكباب العراقي من بحيرة سيريقول. نقول بسم الله ونبدا نشوي. ابو جاسم عاوني بالصينيه. يلا بسم الله.